يلا. السلام عليكم. هلا اخوي. شلونك؟ شلونك؟ شلون صحتك؟ والله. شلونك بعد؟ شلون صحتك؟ زين ان شاء الله. شلون صحتك؟ وين امي؟ موجودة. جوا؟ قوات الله يمه. هلا يمه. شلونك؟ هلا بك يمه، الحمد لله على السلامة. شلونك هلا بك بعد؟ عيوني. هلا زين بك. ان شاء الله. شلونك انت؟ شلونك؟ الحمد لله على سلامتك يمه. شنو هذه يمه غداك؟ يمه الحمد لله نعمة. وشلون هيك صابرين لك؟ لا يمه نعمة الحمد لله. محمد. ها. ليش هذا هيك خدمه؟ ولك هاي يومنا الجوتها سوالف التنور، شوراهم عليها مخاطر المكسور، اش ما نقبل عليها بكل تعب ينزاح، شطب ريحان وبجفة علق وبخور، اش جنت من البزر بس التعب والليل، وما ضاقت حلم ما يمشي للناطور. أمنا شقد حنينة، أمنا شقد حنينة ورضت كم هلال، ما هو غير التعب شو محصل الناعور، ما هو غير التعب يا هل يطلع الشيب، ما تسوى الربا يا مراية الكافور، كل هذا ولا غزر، يل تكبر بعين الناس لو ما هي ما تكبر، لو ما هي تدعي لك تظل بنومتك تعثر. هي العافية، هي العافية منمنة، هي العافية منمنة، اش ما نشتم عطرها نطيب نلقى بشالها الجنة، اش ما نشتم عطرها نطيب نلقى بشالها الجنة، من قد ما بختها كبير متروسة نذر حنة. نصيحة، نصيحة لكل شخص خل يفهم الكلمة، البيت الماهي أمه تبين الثلمة، خلي ببالك اش ما تشم بيها تعيش، والمقصر ويمه ولا يصح زلمه. هاي لرادتك، هاي لرادتك تجوى الكبرها تصير، وخلي مجازة أمك بوسة النعمة، وخلي مجازة أمك بالوجه ينشاف، وخلي مجازة أمك بالوجه ينشاف، ترى حتى بضحك وتبين اللجمة. إذا من الغريب يمر وقت والطيب، بس من الابن توجعها كل كلمة.